كامل راكم تحوسوا على وصفات تاع مملحات يكونوا سهلين بنان ويوجدوا تمتم. وانايا اليوم جيت نشارك معكم هذه الوصفة اللي تجي هايلة شكلا ومذاقا. تبعوا معايا la vidéo. ندير كاس تاع الحليب يكون دافي، نزيد عليهم غرفة تاع الخميره تاع الخبز مع مغرفه تاع السكر، نحركهم ونخليهم يتفاعلوا حوالي 10 دقائق، ونزيد عليهم ربع كاس تاع الزيت مع مغرفه كبيرة تاع الحليب en poudre، نحركهم ونبدا نزيد في الفارينه تاعي مع مغرفه صغيرة تاع الملح. نلم العجينة تاعي ندلكها حوالي 5 دقائق ونغطيها نخليها تخمر نص ساعة، ونروحو نوجدو الحشو تاعنا. في مقلة درت حبه بصل تتقلى، بعد ما تقلات لي مليح زدت عليها صدر تاع الدجاج اللي كنت رحيتو، التوابل درت ملح فلفل كحل توم en poudre وتوابل الدجاج. بعد ما يطيب الدجاج ويتقلى لي مليح نزيد عليه زيتون خضر وكمية تاع ال fromage blanc، ونعاود نرجعو فوق النار حتى يذوب لي الفرماج تاعي مليح. وهكا الحشو تاعنا يكون واجد، نخليه de côté يبرد ونعاود نولي للعجينه. العجينة تاعي بعد ما تكون خمرت شوفوا هنا كيفاش تنفخت ما شاء الله. نجي نديغازيها ونقسمها لكريات بهذا الشكل. انا هنايا دارت لي 10، نجي نفتحهم بهذا الشكل بالطول وندير فيهم شرائط هكا، ندير الحشو زدت عليه شوية fromage râpé ونجي نغلق ونرولي حتى نتحصل على هذا الشكل. نستفهم كامل في السنيوه تاعي، ندهنهم بصفار البيض مع شوية حليب، نزينهم بشوية سانوج وجلجلان وندخلهم يطيبوا على 180 درجه حوالي 20 دقيقة حتى لنص ساعة. وشوفوا لي داك الزين هنايا بعد ما تحمروا وطابوا خرجوا ما شاء الله. هنايا كنت ذوبت شوية زبدة مع معدنوس والثوم، ونجي بعد ما خرجوا ندهنهم كامل من الفوق. هذه المرحلة اختيارية بصح صدقوني راح تزيد لكم بزاف في البنه. وهكا المملحات تاعنا يكونوا واجدين. خبيو الوصفة على بالي بلي تلقاوها لرمضان وجربوها.